بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في قناة عربيات للبيع في مصر، مع حضراتكم أيمن شرف. في البداية حابب أشكر المشتركين والمتابعين للقناة، وبدعو الناس اللي أول مرة تشرفنا في القناة الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس على الكل عشان توصلهم كل فيديوهاتنا. ولو عندك عربية وعايز تبيعها ابعت لنا الصور والسعر والمواصفات والمرور ومكان المعاينة على واتساب 011 173986، يتم بيعها من خلال القناة. رجعنا لكم مع عربية جديدة للشوفرليه 24 نازلة السوق جديد. بسم الله ما شاء الله، حاجة تحفة، شريط جديد، شكل جديد. العربية نازلة ب power وشاشة وكاميرا، استلام فوري وقبل أي حد. العربية موجودة في معرض أبو حامد مطرس، العنوان مدخل ديار بنجم، طريق السنبلاوين بجوار مدرسة الزراعة. للتواصل هيكون على رقم 010 12 52 70 64 أو 0100 22 28 68 3. أبو حامد مطرس. العربية نازلة السوق جديدة، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. سعر العربية 635 ألف جنيه، سعر العربية 635 ألف جنيه. في إمكانية تقسيط مبلغ بسيط لجميع المحافظات، في إمكانية تقسيط مبلغ بسيط لجميع المحافظات. الله يبارك لصاحب النصيب. ما تنسوش يا جماعة اللي أول مرة يشرفنا في القناة يشترك في القناة وفعل الجرس على الكل، وما تبخلوش علينا بإعجاب للفيديو. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء بحول الله مع عربيات جديدة، وإن شاء الله قريب جدا أجيب لكم تقسيط لجميع المحافظات بأقل مقدمة وأقل نسبة فايدة. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله.